نحب تونس، نحب نعاون تونس. كيفاش نعاون؟ نحب تونس، نحب نعاون بلادي. كيفاش نعاون؟ تونس حاجتها بأكثر من أي وقت بالعملة الصعبة. كان كل واحد يحط 100 أورو في حسابه ولا في حساب قريبه ما يخسر شيء، يساهم برشا في اقتصاد البلاد. Le principe de la campagne est très simple. عندنا 1,200,000 مواطنين في الخارج، كان كل واحد يبعث 100 اورو في ال compte نتاعو في تونس ولا في ال compte قريب وهو ça fait une rentrée d'argent et de devises لتونس. Donc ماذا بيا اصحابنا الكل اللي برا يعاونوا تونس، c'est le moment jamais باش نقفوا معاهم. Passer le message.